أحب إليه من الله تعالى من هذه الأيام 10 وقال ما عمل ابن آدم من عمل يوم النار الأكبر الله إعراء ذنبه فإنه ليأتي يوم القيامة بقلوبها وأشعارها والأهلها وإن السبيل ويقول الله تعالى والذين وما بنفسه أقيموا بها نفسه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر لله الحمد. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم واتقوا بها بينها على الصراط مقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وقد قال الله سبحانه وتعالى في الكلام المجيد والقرآن الحميد وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما قلنا ان لكم في القران الذي انزلنا من يحكم بالعدل الحكيم انه تعالى ملك قدير جواد بر أقول قولي هذا واستغفر الله لكم والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر